بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على روح سيدنا محمد. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح في الأرواح وعلى جسده وعلى جسده في الأجساد في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. كلما ذكره الذاكرون كلما ذكره الذاكرون. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. كلما غفل عن ذكره الغافلون كلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي النبي الأمي وأزواجه وأزواجه أمهات المؤمنين أمهات المؤمنين وذريته وذريته وأهل بيته وأهل بيته صلاة وسلاما صلاة وسلاما لا يحصى عددهما لا يحصى عددهما ولا يقطع مددهما. ولا يقطع مددهما. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما أحاط به علمك عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك. وأحصاه كتابك. صلاة تكون لك رضاء صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء ولحقه أداء وأعطه الوسيلة وأعطه الوسيلة والفضيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة والدرجة الرفيعة وابعثه وبعثه. اللهم المقام المحمود اللهم المقام المحمود الذي وعدته الذي وعدته واجزه عنا وجزه أنا ما هو أهله. ما هو أهله. وعلى جميع إخوانه وعلى جميع إخوانه من النبيين من النبيين والصديقين والصديقين والشهداء والصالحين. والشهداء والصالحين. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المنزل المقرب منك يوم القيامة. وأنزله المنزل المقرب منك يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم توجه بتاج العز والرضا اللهم توجه بتاج العز والرضا والكرامة. والكرامة. اللهم أعط لسيدنا محمد اللهم أعط لسيدنا محمد أفضل ما سألك لنفسي أفضل ما سألك لنفسي. وأعط لسيدنا محمد وأعط لسيدنا محمد أفضل ما سألك له أحد من خلقك. أفضل ما سألك له أحد من خلقك. وأعط لسيدنا محمد وأعط لسيدنا محمد أفضل ما أنت مسؤول له إلى يوم القيامة. أفضل ما أنت مسؤول له إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين. وما بينهم من النبيين والمرسلين. صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح سيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين. وسيدنا
سيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على أبينا اللهم صل على أبينا سيدنا آدم سيدنا آدم وأمنا سيدتنا حواء وأمنا سيدتنا حواء صلاة ملائكتك صلاة ملائكتك وأعطهما من الرضوان وأعطهما من الرضوان حتى ترضيهما حتى ترضيهما واجزهما وجزهما اللهم أفضل ما جازيت به اللهم أفضل ما جازيت به أبا وأما أبا وأما أو ولديهما عن ولديهما اللهم صل على أبينا سيدنا آدم اللهم صل على أبينا سيدنا آدم وأمنا سيدتنا حواء وأمنا سيدتنا حواء صلاة ملائكتك صلاة ملائكتك وأعطهما من الرضوان وأعطهما من الرضوان حتى ترضيهما واجزهما حتى ترضيهما وجزهما اللهم أفضل ما جازيت به أبا وأما اللهم أفضل ما جازيت به أبا وأما عن ولديهما عن ولديهما اللهم صل على أبينا سيدنا آدم اللهم صل على أبينا سيدنا آدم وأمنا سيدتنا حواء وأمنا سيدتنا حواء صلاة ملائكة وأعطهما من الرضوان صلاة ملائكة وعطهما من الرضوان حتى ترضيهما واجزهما حتى ترضيهما وجزهما اللهم أفضل ما جازيت به أبا وأما عن ولديهما اللهم أفضل ما جازيت به أبا وأما أن ولديهما اللهم صل على سيدنا جبريل اللهم صل على سيدنا جبريل وسيدنا ميكائيل وسيدنا ميكائيل وسيدنا إسرافيل وسيدنا إسرافيل وسيدنا عزرائيل وسيدنا عزرائيل وحملة العرش وحملة العرش وعلى الملائكة وعلى الملائكة والمقربين والمقربين وعلى جميع الأنبياء وعلى جميع الأنبياء والمرسلين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا جبريل اللهم صل على سيدنا جبريل وسيدنا ميكائيل سيدنا ميكائيل وسيدنا إسرافيل سيدنا إسرافيل وسيدنا عزرائيل سيدنا عزرائيل وحملة العرش وعلى الملائكة والمقربين وحملة العرش وعلى الملائكة المقربين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا جبريل اللهم صل على سيدنا جبريل سيدنا ميكائيل سيدنا سيدنا ميكائيل إسرافيل وسيدنا إسرافيل وسيدنا عزرائيل وسيدنا عزرائيل وحملة العرش وحملة العرش وعلى الملائكة والمقربين وعلى الملائكة والمقربين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما علمت عدد ما علمت وملء ما علمت ملء ما علمت وزنة ما علمت وزنة ما علمت ومداد كلماتك ومداد كلماتك اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صلاة موصولة بالمزيد
صلاة موصولة بالمزيد. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صلاة لا تنقطع أبد الأبد لا تنقطع أبد الأبد ولا تبيد. تبيد. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صلاتك التي صليت عليه وسلم على سيدنا محمد وسلم على سيدنا محمد سلامك الذي سلمت عليه سلامك الذي سلمت عليه واجزي عنا ما هو أهله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا واجزي عنا ما هو أهله واجزه عنا ما هو أهله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود عين أعيان خلقك المتقدم في نور ضيائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك لا منتهى لها دون علمك صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد عدد خلقك ورضاء نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك عدد ما ذكرك به خلقك فيما مضى وعدد ما هم ذاكرونك به فيما بقي في كل سنة وشهر وجمعة ويوم وليلة وساعة من الساعات وشم ونفس وطرفة ولمحة من الأبد إلى الأبد وآباد الدنيا وآباد الآخرة وأكثر من ذلك لا ينقطع أوله ولا ينفد آخره اللهم صل على سيدنا محمد على قدر حبك فيه اللهم صل على سيدنا محمد على قدر عنايتك به اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره ومقداره اللهم صل على سيدنا محمد تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات تنجينا بها من جميع
جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع خيرات في الحياة وبعد الممات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صلاة الرضا صلاة الرضا وارض عن أصحابه وارض عن أصحابه رضاء الرضا رضاء الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره السابق للخلق نور والرحمة للعالمين ظهوره والرحمة للعالمين ظهور عدد من مضى من خلقك من بقاء عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعد منهم ومن شقي ومن سعد منهم ومن شقي. صلاة تستغرق العد صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد وتحيط بالحد. صلاة لا غاية لها صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء ولا منتهى ولا انقضاء. صلاة دائمة بدوامك صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم على آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك تسليما مثل ذلك. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك الذي ملأت قلبه من جلالك وعينه من جمالك وعينه من جمالك فأصبح فرحا مؤيدا منصورا فأصبح فرحا مؤيدا منصورا. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. والحمد لله على ذلك والحمد لله على ذلك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد أوراق الزيتون عدد أوراق الزيتون جميع الثمار جميع الثمار. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما كان وعدد ما يكون عدد ما كان وعدد ما يكون وعدد ما ظلم عليه الليل وعدد ما أظلم عليه الليل وأضاء عليه النهار وأضاء عليه النهار. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته وعلى آله وأزواجه وذريته عدد أنفاس أمتي عدد أنفاس أمتي. اللهم ببركة الصلاة عليه اللهم ببركة الصلاة عليه اجعلنا بالصلاة عليه اجعلنا بالصلاة عليه من الفائزين من الفائزين. وعلى حوضه من الواردين الشاربين وعلى حوضه من الواردين الشاربين وسنته وطاعته من العاملين بسنته وطاعته من العاملين. ولا تحل بيننا وبينه يوم القيامة ولا تحل بيننا وبينه يوم القيامة يا رب العالمين يا رب العالمين. اغفر لنا ولوالدينا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين جميع المسلمين. والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أكرم خلقك أكرم خلقك وسراج أفقك وسراج أفقك وأفضل قائم بحقك وأفضل قائم بحقك المبعوث بتيسيرك المبعوث بتيسيرك ورفقه ورفقك. صلاة يتوالى تكرارها صلاة يتوالى تكرارها وتلوه على الأكوان أنوارها تلوه على الأكوان أنوارها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا
سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل ممدوح بقولك أفضل ممدوح بقولك وأشرف داع الاعتصام بحبلك وأشرف داء الاعتصام بحبلك وخاتم أنبيائك وخاتم أنبيائك ورسلك صلاة تبلغنا صلاة تبلغنا الدارين في الدارين عميم فضلك عميم فضلك وكرامة رضوانك وكرامة رضوانك ووصلك ووصلك اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أكرم الكرماء من عبادك كرم الكرماء من عبادك وأشرف المنادين للطرق رشادك وأشرف المنادين لطرق رشادك وسراج أقطارك وبلادك وسراج أقطارك وبلادك صلاة لا تفنى صلاة لا تفنى ولا تبيد تبلغنا بها ولا تبيد تبلغنا بها كرامة المزيد كرامة المزيد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الرفيع مقامه الرفيع مقامه الواجب تعظيمه واحترامه الواجب تعظيمه واحترامه صلاة لا تنقطع أبدا صلاة لا تنقطع أبدا ولا تفنى سرمدا ولا تفنى سرمدا ولا تنحسر عددا ولا تنحسر عددا اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد في العالمين إنك حميد مجيد وصل اللهم على سيدنا محمد صل اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون وغفل عن ذكره الغافلون اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وارحم سيدنا محمد وارحم سيدنا محمدا آل سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت ورحمت كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الطاهر المطهر النبي الأمي الطاهر المطهر وعلى آله وسلم وعلى آله وسلم اللهم صل على من ختمت به اللهم صل على من ختمت به الرسالة الرسالة وأيدته بالنصر وأيدته بالنصر والكوثر والشفاعة والكوثر والشفاعة اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد نبي الحكم والحكمة نبي الحكم والحكمة والسراج الوهاج السراج الوهاج المخصوص المخصوص بالخلق العظيم بالخلق العظيم وختم الرسل وختم الرسل للمعراج للمعراج وعلى آله وأصحابه وعلى آله وأصحابه وأتباعه السالكين وأتباعه السالكين على منهجه القويم على منهجه القويم فأعظم اللهم به فأعظم اللهم به منهاج نجوم الإسلام منهاج نجوم الإسلام
الظلام ومصابيح الظلام ومصابيح الظلام المهتدى بهم في ظلمة ليل الشك الداج صلاة دائمة مستمرة ما تلاطمت في الأبحر الأمواج وطاف بالبيت العتيق من كل فج عميق الحجاج وأفضل الصلاة والتسليم على سيدنا محمد رسوله الكريم وصفوته من العباد وشفيع الخلائق في الميعاد صاحب المقام المحمود والحوض المورود الناهل بأعباء الرسالة والتبليغ الأعم والمخصوص بشرف السعاية في الصلاة الأعظم صلى الله عليه وعلى آله صلاة دائمة مستمرة الدوام على مر الليالي والأيام وهو سيد الأولين والآخرين وأفضل الأولين والآخرين عليه أفضل صلاة المصلين وأزكى سلام المسلمين وأطيب ذكر الذاكرين وأفضل صلوات الله وأحسن صلوات الله وأجل صلوات الله وأجمل صلوات الله وأكمل صلوات الله وأسبغ صلوات الله وأتم صلوات الله وأظهر صلوات الله وأعظم صلوات الله وأذكى صلوات الله وأطيب صلوات الله وأبرك صلوات الله وأزكى صلوات الله وأنمى صلوات الله وأوفى صلوات الله وأسنى صلوات الله وأعلى صلوات الله وأكثر صلوات الله وأجمع صلوات الله وأعم صلوات الله وأدوم صلوات الله وأبقى صلوات الله وأعز صلوات الله وأرفع صلوات الله وأعظم صلوات الله على أفضل خلق الله وأحسن خلق الله وأجل خلق الله وأكرم خلق الله وأجمل خلق الله وأكمل خلق الله وأتم خلق الله وأعظم خلق الله عند الله رسول الله ونبي الله وحبيب الله وصفي الله ونجي الله وخليل الله وولي الله وأمين الله وخيرة الله من خلق الله ونبخة الله من برية الله وصفوة الله من أنبياء الله وعروة الله وعصمة الله ونعمة الله ومفتاح رحمة الله المختار من رسول الله
الله المنتخب من خلق الله المنتخب من خلق الله الفائز بالمطلب في المرهاب والمرغب الفائز بالمطلب في المرهب والمرغب المخلص فيما وهب المخلص فيما وهب أكرم مبعوث أكرم مبعوث وأصدق قائل أصدق قائل أنجه شافع أنجه شافع أفضل مشفع أفضل مشفع الأمين في مستودع الأمين فيما استودع الصادق فيما بلغ الصادق فيما بلغ الصادع بأمر ربي الصادع بأمر ربه المطلع بما حمل المطلع بما حمل أقرب رسول الله أقرب رسول الله إلى الله وسيلا إلى الله وسيلة وأعظمهم غدا عند الله وأعظمهم غدا عند الله منزلة وفضيلة منزلة وفضيلة وأكرم أنبياء الله الكرام وأكرم أنبياء الله الكرام الصفوة على الله وفد على الله وأحبهم إلى الله وأحبهم إلى الله وأقربهم زلفى لدى الله وأقربهم زلفى لدى الله وأكرم الخلق على الله وأكرم الخلق على الله وأحظاهم وأرضاهم لدى الله وأهلاهم وأرلاهم لدى الله وعلى الناس قدرا وعلى الناس قدرا وأعظمهم محلا وأعظمهم محلا وأكملهم محاسنا وفضلا وأكملهم محاسنا وفضلا وأفضل الأنبياء درجة أفضل الأنبياء درجة وأكملهم شريعة وأكملهم شريعة وأشرف الأنبياء نصابا أشرف الأنبياء نصابا وأبينهم بيانا وخطابا وبينهم بيانا وخطابا وأفضلهم مولدا ومهاجرا وأفضلهم مولدا مهاجرا وإطرة وصحابا وعطرة وأصحابا وأكرم الناس أراما أروما وأكرم الناس أروما وأشرفهم جرثوبا وأشرفهم جرثوما وخيرهم نفسا وخيرهم نفسا وأطهرهم قلبا وأطهرهم قلبا وأصدقهم قولا وأصدقهم قولا وأزكاهم فعلا وأزكاهم فعلا وأثبتهم أصلا وأثبتهم أصلا وأوفاهم أهدا وأوفاهم أهدا وأمكنهم مجدا وأمكنهم مجدا وأكرمهم طبعا وأكرمهم طبعا وأحسنهم صنعا وأحسنهم صنعا وأطيبهم فرعا وطيبهم فرعا وأكثرهم طاعة وسمعا وأكثرهم طاعة وسمعا وأعلاهم مقاما وعلاهم مقاما وأحلاهم كلاما أهلاهم كلاما وأزكاهم سلاما وأزكاهم سلاما وأجلهم قدرا وأجلهم قدرا وأعظمهم فخرا وأعظمهم فقرا وأصناهم فخرا وأسناهم فخرا وأرفعهم في الملأ الأعلى ذكرا وأرفعهم في الملأ الأعلى ذكرا وأوفاهم مهدا وأوفاهم مهدا وأصدقهم وعدا وأصدقهم وعدا وأكثرهم شكرا وأكثرهم شكرا وأعلاهم أمرا وعلاهم أمرا وأجملهم صبرا وأجملهم صبرا وأحسنهم خيرا وأحسنهم خيرا وأقربهم إسرا وأقربهم مصرا وأبعدهم مكانا وأبعدهم مكانا وأعظمهم شأنا وأعظمهم شأنا وأثبتهم برهانا وأثبتهم برهانا وأرجحهم ميزانا وأرجهم ميزانا وأولهم إيمانا وأولهم إيمانا وأوضحهم بيانا وأوضحهم بيانا وأفسحهم لسانا وأفصحهم لسانا وأطهرهم سلطانا وأظهرهم سلطانا ما شاء الله എന്തൊരു റാഹത്താണ് ദലായിലുൽ ഖൈറാത്ത് ചൊല്ലും എന്തൊരു മാധുര്യം അതിന്റെ കോർവ അതിന്റെ ഒരു ഭംഗി മാഷാ അല്ലാഹ് മുത്തു റസൂലുള്ളാഹിന്റെ മദ്ഹ് കൊണ്ട് പൊതിയുകയാണ് നാവ് കൊണ്ട് അത് പറയാൻ ഒരു ഭാഗ്യം വേണ്ടേ അല്ലാഹ് അല്ലാഹ് മുത്തു റസൂലുള്ളാഹിന്റെ വളരെ പുണ്യമേറിയ ആ മദ്ഹുകൾ ഇങ്ങനെ പറയാൻ നാവിനൊരു ഭാഗ്യം വേണം അതുള്ളവർക്ക് മാത്രമേ അത് കിട്ടുകയുള്ളൂ അല്ലാത്തവർക്ക് അതിന് സാധ്യമല്ല
ആ മദ് ഇങ്ങനെ പറയാൻ നാവ് അള്ളാഹു തന്ന അതിനല്ലേ. അള്ളാന്റെ റസൂലിന്റെ മദ്ഹ് പറയാനല്ലേ അള്ളാഹു നാവ് തന്നത്. ഖുർആൻ ഓതാനല്ലേ അള്ളാഹു നാവ് തന്നത്. ദിക്ർ ചൊല്ലാനല്ലേ അള്ളാഹു നാവ് തന്നത്. അപ്പൊ അള്ളാഹു തന്ന ഈ നാവ് മാഷാ അല്ലാഹ് റസൂലുള്ളാന്റെ വളരെ മനോഹരമായ മദ്ഹ് പറയാൻ എന്തൊരു ആവേശമാണ്. ഈ നാവിന് എന്തൊരു ആനന്ദമാണ്. എത്ര ആളുകളുണ്ട് ആദ്യമായി ചെല്ലുന്നവര്? ഒരുപാട് ആളില്ലേ? ഇതാദ്യമായി ചെല്ലുന്ന കുറെ ആളുകളില്ലേ? ഉണ്ടോ ഇല്ലേ? ഉണ്ടെങ്കിൽ ഉണ്ടെന്ന് പറയാം.